السلام عليكم الدراري. بالنسبة للناس اللي كيبغوا يشرو moteur SH في الروبو ولا اي موتور، بالنسبة اللي كيسول على القسيم فين كيكون، بالنسبة للروبو ندوي لكم على الروبو الدراري. السمارت راه قليل فيها ال son، داكشي علاش ما كيكونش فيها القسيم. الروبو الخوت كيكون فيها القسيم هنا، اول اكثرية في الروبو كيكون القسيم هنا، يعني ملي تفتح من دايز الكادر كيكون القسيم في هاد البلاصة هادي. وعاوتاني القسيم من كيكون هنا من تحت السرج، من هاد البلاصة هادي من تحت السرج. هادي كنشرح لكم الدراري على 300، ولكن الروبو كندوي لكم على الروبو فين كيكون فيها القسيم. 300 ما فيهاش القسيم، قليل كيكون فيها القسيم هنايا. وعاوتاني كيكون هنايا في العنق، في هاد البلاصة في العنق. يعني انت ملي تبغي تشري موتور، اول حاجة شنو غدير؟ هي غتجي تقلب النوامر. النوامر كيكونوا هنا في هاد البلاصة هادي، راه غادي تطل، ها هي البيسرينه بانت، كيكونوا النوامر تم هنا، كتكون البيسرينه. وفي هاد الجهة الثانية، في هاد الجهة الثانية الاخوان كيكونوا النوامر، ها هما. كتشوف carte grise اللي عندك، واش كتشوف carte grise اللي عندك واش النوامر اللي عندك هما اللي كاينين في الموتور. الا كانوا النوامر هما اللي كاينين في الموتور، يعني النوامر اللي عندك في carte grise هما اللي عندك في الموتور. كتشوف الصنف اللي كاين في carte grise، غادويت عليها شحال من مرة، يعني كتشوف الصنف واش هو ولا ماشي هو. الا كان هو يعني تقدر تكون هوندا، تقدر يكون الموتور هوندا ولكن الصنف ماشي هو، يعني موتور اخر راكبين ليه دوك الوراق، يعني كتبان لك هي SH فيها هوندا ولكن راه وراق ديال موتور اخر. ثاني حاجة الخوت، كتقلب موتور، كديماري الموتور، كتضرب به شي تسركيله، كتشوف في السخونيه واش كتطلع ولا ما كتطلعش. السخونيه هي هذه، كتشوف هنا السخونيه واش كتطلع ولا ما كتطلعش. بالنسبة لهاد 300 هذه غتجيكم غريبة شوية، ما ال compteur فيها ما حاسبينش بالكيلومتر، حاسبين بواحد المقياس اخر ما عرفتوش، ولكن بالاحمر هنايا بالكيلومتر. صافي شوف فرانات ناضين ما ناضين، شوف يا ال carénage فيه شي ضربه ما فيه شي ضربه، موتور باقي نقي ما نقيش، ضرب شي تسركيله، شوف الموتور ياك ما كيجر لشي جي، ملي تكون راكب شوف الموتور واش كيجر لشي جهة، طلق يديك سير بشي 60، ماشي تم غادي ب 10 وطلق يديك، ضروري ما غيميل، سير بشي 60 ولا 70 وطلق يديك، شوف واش كيجر هكا ولا كيجر هكا، يكون داير شي كسيده ولا شي حاجة. شنو غتشوف عاوتاني؟ يعني كانوا الوريقات ريقل والموتور راه شوف داكشي اللي كيبان ليك، كان الموتور نقي، كان الموتور نقي راه كيبان نقي. ثاني حاجة غادي ديماري وغادي تسمع الدقة ديال الماكينة كي دايرة، واش فيها شي تقرقيب شي تسرسير. الا كان شي تقرقيب اخويا ولا شي تسرسير ولا شي حاجة، ما ننصحكش تشري الموتور باش ما توقعش في المشاكل في الاخر. وهادشي اللي كاين. شوف الموتور كامل واش كاين شي حاجة خدامه ما خداماش. واهم حاجة هي القسيم في الروبو بعدا، حيت الا كان مقسوم هادشي في ال son، حيت الترقيم السابق.